كتير بنشتري تكييف ونبص على ورقة البيانات نلاقي مكتوب بي تي يو أو وات، بس مش عارفين هو كام حصان بالظبط. تعالوا نعرف الحسبة بتمشي ازاي. المعادلة بسيطة، كل واحد حصان بيساوي 8000 وحدة حرارية بي تي يو. فلو لقيت التكييف مكتوب عليه 12000 بي تي يو هتقسم الرقم ده على 8000. يعني لو قسمنا ال 12000 على ال 8000 هيطلع لنا 1.5 حصان، ولو تكييفك ال 18000 بي تي يو هيطلع 2.25 حصان، وهكذا. احفظ الأرقام دي، ال 12000 ب1.5، وال 18000 ب2.25، وال 24000 ب3 حصان. دلوقتي تقدر تعرف قدرة تكييفك من غير ما تسأل حد.